نمشي معاك. روح انت والهواري بومدين، انا ما نتقعدش من بلاصتي. اطلق مني يا راس الكابوي، اطلق اطلق. سعادة الرئيس، بسم الله عليك، شفتك تهضر وحدك. جا عندي ذاك المسخوط تاع عبد العزيز المراكشي، قال لك ارواح معايا نتكلموا للشاتي بن جديد. وياك ما مشيت معاها سعادة الرئيس؟ واش مرضت انت في مخك؟ امشي معاه ونخليكم انا هنا يتامى. ما نسخاوش بيك يا سعادة الرئيس، فيك بانا، فيك خونا، فيك عمتنا، وفيك جيبنا، وحتى la carte guichet نتاعنا. سعادة الرئيس، الغاز راه طلع. ايوا هذا اخبار مليح، بصح ما طلعش في الثمن يا سعادة الرئيس. وفين طلع يا جدك؟ طلع للمخ نتاع الشعب وراه كاعي وفي بالي دوك يخرجوا يزقيو في الشارع. واش تحبيتنا نديروا لهم؟ هي سهلة سعادة الرئيس، نشعلوا الفتيله بيننا وبين المغرب ونخليهم يتلهوا في بعضهم وينسونا احنا. هذا الرئيس اللي جاي عندي واش تبع؟ والله ما على بالي يا سعادة الرئيس. وهذا اللقاء غادي يدوز في التلفازه؟ ما تخافش يا سعادة الرئيس، غادي نديروا المونتاج على les images نتاع ال2000، بصح الرئيس نتاعهم راه تبدل من مور ال2000، والرئيس نتاعهم اللي تبدل يا سعادة الرئيس، بصح الرئيس ديالنا اما عمره ما تبدل. شعب واحد. ضيف الحلقة هو لاعب كبير، بل هو جهاز وعضو مهم في صفوف المنتخب الحكومي الجزائري. هذا اللاعب هذا لعب في الجزائر واحترف مؤخرا في المانيا. هذه رجله من المانيا، هذه الايام ولا سفير الجزائر في المانيا. بلا شك عرفتوه، هو اللاعب. علاش ما فهمتش وسميتو هذيك؟ اش نديروا ليه حنا؟ واش حنا اللي سميناه؟ قول لي يا سي تبون، شنو هي الخطة اللي كتلعب بها فاش كتبغي تلاعب وتلعب في ملعب ديال السياسة؟